طيب تعالوا نفتح الاستابلايزر ده، انا طلبته من السوق كده من حوالي اسبوع وجالي. تعالوا نفتحه مع بعض ونشوف جواه ايه. انا فتحت العلبه اللي كده اللي هي التغليف اللي في الاول ده. شكله حماسي جدا، سيب ده في الاخر. وانا شفت ريفيوز كتير للحاجات دي يعني. ايه ده؟ ده بيتحط عليه والله ممكن نجرب نحط عليه البتاع ده كتجربة يعني. عندي واحد تاني برضو، ده اخف شوية، ده احسن شوية. هو انا اصلا جايبه للموبايل، انا بصور كل تصاويري وحاجتي بالموبايل، حتى الفيديو اللي انتوا بتتفرجوا عليه ده بالموبايل. والله حلو جدا الكلام ده، بس عاوزين بقى ايه، نثبته كده او كده مثلا، نقرط عليه كده من تحت. والله اتحمست. طب ماشي، انت بتحدد بقى زي ما انت عاوز تحطها كده، تخليها زي دي كده وبعيدة شوية. اعتقد الموضوع هيبقى حماسي جدا. نحط الموبايلين جنب بعض ونبقى نشوف الموضوع. طيب نيجي بقى دي الاوزان بقى هما 3 هنا و3 هنا. والله يعني تقيل، حلو لذيذ. ماشي، ده بتلف عشان يبقى سوا. ماشي. هنشيل البتاع ده. ممكن المفروض نحط دي الاول، نفتح دي. ايوه صح، نمسك جامد عليها. هنا في ميزان ميه عشان نحط بقى، المفروض دي في هنا. لا في هنا 3 اللي هما دول 3 نقط كده بيضة. هنوسطنها بقى زي ما انا عاوز يعني، نحطها كده خليكها في النص. انا هشوف لها طريقة ان دي تبقى هنا لما احب يعني الموبايل يبقى هو الحاجة الوحيدة. انا شايف برضو ان انا اشيل دي عشان نشوف شكلها كده من غيرها. والله حلو، حجمه صغير بس هو تقيل يعني، لان الاوزان دي تقيلة، هو كله معدن. اوزان دي تقيلة برضو وبيطول. هو ده اخره والله، مش تحتاج اكتر من كده يعني. هو ده طويل قوي، خلينا نقصره شوية. خلينا نقصره شوية. نقفل. طيب هو ده كان كل حاجة في الانبوكسنج. فالفترة الجاية بقى هستخدمه في تصوير الموبايلات، يعني زي ما قلت لكم هستخدمه في ان انا احط موبايلات، اصور فيديو بالموبايلين جنب بعض ونعمل عليهم ريفيوز وكده. وبرضه هشوف اداؤه هل هو فعلا يستاهل المبلغ ده ولا لا. فهشوف يعني، اعملوا كده بقى لايك وسبسكرايب وشوفوا بقى الفيديوهات اللي جايه. ان شاء الله يعني ايه، في مفاجآت جايه كتير ان شاء الله.